انا جايه اجوعك واقولك ان هو صنع بايد ست مصريه، وان شاء الله هتوصل للعالميه. بص كده اللحمه دايبه وبتتفصل من الجلد بكل سهوله. هخليكي تعمليه في البيت زي اي براند، بل احسن من اي براند، البراندات اللي كلنا عارفينها، ومش هنذكر اي اسماء. حطي بقى زيتك وليمونك، وقطعي بصلك، وحضري عيشك، واضربي 15 20 رغيف. تعالي اقولك النهارده تعمليه في البيت بطريقه سهله جدا، مش هتاخد معاكي ولا وقت ومجهود، وهيطلع معاكي احسن من اي براند، وممكن كمان تعملي منه مشروع. يلا كده نشوف هنعمله ازاي. معايا 2 كيلو ونص من السردين، جبته كده وغسلته بالميه كويس جدا، وحطيته كده في المصفى، وحطيت تحتيه طبق لغايه ما صفى دمه وميته خالص، عايزاه ما بقاش فيه اي نقطه ميه. وسبته كده الصفى. اول ما صفى معايا بقى خلاص وبقى تمام، وخد معايا ليله كامله، وكان صفى كل ميته. جبت معايا طبق كده وحطيت فيه بقى شطه وملح خشن، بس انا للاسف ما كانش عندي ملح خشن، استخدمت الملح الناعم. حطيت بقى الملح والشطه والكركم. وجبت كيس كده ووزعت بقى في ارضيته كده جزء من من التوابل بتاعتي ديت، ورصيت رصه من السردين، ورشيت على وشه جزء كده برضو من التوابل بتاعتي. وكل ما احط رصه هحطها عكس التانية. تمام. وكل ما احط رصه هرش عليها رشه من التوابل بتاعتي. سهل جدا. هعمل بقى كل الكميه رصه وعليها رشه من بالبهارات بتاعتي، والرصه تبقى عكس التانية. عملت بقى كل الكميه بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، وجيت على وش اخر طبقه، وحطيت عليها برضو جزء من البهار. وهبتدي بقى اخد الكيس بتاعي ده كده هوت وهضغطه كويس جدا، وهطلع منه الهواء خالص، وقفلته كويس جدا. عايزه تحطيه في كيسين 3 حطيه. وجبت معايا علبه كده بغطا وحطيته فيها، وبعدها وقفلت عليها، وكل يوم هقلبه الاتجاه التاني. قسما بالله في الوقت اللي انا بفتحه فيه ده كان عدى عليه 3 ايام بالظبط. قلت كده لما افتحه ابص عليه. تمام. بفتحه اتفاجئت ان هو مستوي معايا ودايب بالشكل اللي انتوا شايفينه. زبدة اللهم بارك. يعني عايزه اقولك ممكن كمان تقطعي منه الراس وتخلليه بدون الراس خالص. بصوا من من جماله ومن سواه. بص دايب دايب، السلسله بتاعته بتطلع منه بكل سهوله، والشوك بيطلع معايا بكل سهوله. قطعت الراس وشلت الشوك كده وشلت السلسله. بصوا اللحم دايب اللهم بارك، كاني باكل لحمه حمرا. بصوا اللحم بيتفصل معايا بكل سهوله. نضفته بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه كده، وجهزت جنبي طبق كده، وابتديت بقى انضف كده، اقطع الراس، وانضف بقى الشوك اللي على الاطراف ده، واشيل بقى السلسله معايا تتشال بكل سهوله. بصوا اللحمه دايبه كده في ايدي، مش مستحمل دايب. خلصت كل الكميه بقى وجهزته كده بالشكل اللي انتوا شايفينه في الاطباق. وابتديت بقى اجيب معايا بقى عصرت الليمون، وجبت بقى الزيت، حطيت بقى كده هوت طبقين عليهم ليمون وزيت، عشان في ناس بتحبه بالليمون والزيت، والناس بتحبه بدون اي اضافات. هنا بقى الطبق ده بدون اي اضافه. جهزت بقى معايا طبقين بالزيت والليمون، وطبق كده ساده خالص. كنت مقطعه معايا هنا كده طبق من البصل. وحضرت العيش بقى الصبح بتاعي، واضربي بقى 15 20 رغيف، وادعيلي. ممكن تستعملي بقى كمان تشيلي منه في التلاجة اللي هيفيض منك. ممكن تعملي منه مشروع سهل وبسيط ومش مكلف. وانتظروني في فيديو جديد.